السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من استيقاظ ليك، حلقتي أسبوعيا على قناتي على اليوتيوب. الحلقة اللي فاتت خلصناها بحذا إيغور و les amiibo وال création تاع les temples. عطيتكم فكرة كيف نستعملو les amiibo. الحلقة نتاع اليوم قررنا نمشيو للجبل، donc هوني ثم coquillage normalement. OK مادامنا هوني 30 نعم نطلع. باهي لحظة بركة، مادامنا هوني عملنا 30 coquillages، خلينا نرجع ل maison des coquillages. حتى normalement عندنا حاجة باهية باش ناخذوها في 30، ومازالوا 40 و50. في 30 ثم حاجة باهية باش ناخذوها، نحب ناخذها من توا قبل ال temple. OK voilà في 40 normalement. كيما قالنا ايغور، قالنا كي تاخذوا Carolite une drôle loin de cette étrange pierre. نرجعو له تويكا. متاعنا صحيحة. Ton périple est ardu, mais il arrive bientôt à son terme. Ok. Deux chemins diamétralement opposés. قال ثم زوج شمالات opposés، يعني الشرق والغرب بالحق، خاطر ال temple السابع من الجهة أقصى الجهة منا، وال temple الثامن اللي هو عكسه تماما. L'est l'autre l'ouest. L'est امشي l'est قاري اللي هو للشرق. L'est اي l'est الشرق. Donc نمشيو حسب الخريطة. هما ال temple وات هوني، هاو عندك هذا ال temple وهذا ال temple. Donc احنا باش نمشيو لجهة الشرق حسب ما قالنا هو. كنا نعرفوهم البقايا، زرناهم قبل. لو نستعمل. Coquillage هيك كان تشوفوها ال hutte à coquillages، انا شفتها. فما coquillage هوني نشوفها هوني، ناخذ الفلوس، déjà الفلوس مهمين. غير اللوتة. خلينا نطلع فوق ونشوف شنو. Dans nos jours, les coqs n'ont plus la même combativité. J'avais un coq qui volait. Ok. هذاك هو ال coq اللي يطير، هو اللي باش يعاوننا. باهي خبر كل شيء. خلينا نمشي. شوفوا هوني فما شق. Fragment de cœur, ok. قداش هاي مازلنا واحد يعني. شنو زعما نهبطو هوني ولا نجربو نهبطو؟ ما نجموش نرجعو ان شاء الله ما يهزناش برشا لبعيد. هزنا لبعيد، مش هذا اللي نحبو. شنو هو الحل؟ باهي الحل سهل ونعاودو ثنية كلها. شفتوا كيفاش يعني وصلنا هون، نورمال احنا نبداو المنطقة هذيا ما نفوتوش المنطقة. باهي كنعاودو نرجعو لكم، نعاودو نرجعو لكم في التسجيل ان شاء الله. باهي وصلنا هوني يعني ندخل خاطر بكري ما شفناهاش. هذه وين ثم سيناريو تاع okay نرميو قنبلة غادي كبير سبعة Okay. احنا طلعنا من هون، هذه وين تهز؟ إذا مش أفهم كل. Okay، هذيك بقعة المفتاح، كيفاش نمشيولو؟ Okay، donc يلزمنا حاجة تطير بينا اللي هي ال coque، خاطر هذاك المفتاح اللي يحل ال temple السابع. Donc وين باش نلقاوه ال coque؟ نلقاوه في منطقة برك ال coque، نقول لكم وين بالضبط. هو الديك الأزرق. بقى فيها ديك أزرق اللي هي هذه، وهذه هي هاك coq volant. قبل ما نمشي ندزوها، يعني من غير ما تحاولوا باش تدزوها قبل ما تكملوا الطابور بتاع les masques. مشكلة ال coq هوني موجود، يلزمنا نفيقوه. باش نفيقوه يلزمنا موسيقى واحدة أخرى، وكما تشوفوا في الخريطة ثم منطقة بركة ما زرناهاش اللي هي هذه. Donc اللحن اللي جديد باش نلقاوه في ال zone هذه، مش برشا بعيد، نمشيو هكا ونهبطو اللوطة. حبيت لكم بالتفصيل، انا كنت نجم نمشي normalement طول وحدي غادي، كما حبيت نفسر لكم كي تلقاو يعني عراقيل كيفاش نجمو نفيقو بهم. المحل باش نستعملو فيه. Okay، coquillage واحدة أخرى. المنطقة هذه يلزمنا نطبقوا ال شنو مكتوب في البلايك. Ceci est le premier panneau partie ici. لازم نشوف بالضبط على هكا خاطر كان نغلطو هاك. باهي، نقولو احنا باش ناخذو هذيا. اش نقولك؟ Retour à la case départ. Donc لازم نكونو حذرين على هي اللي نمشيو لها. Par ici. طبعا قتلوت هاي. Par ici. الفوق. نجيو بالترتيب هكا طبعا. ردوا بالكم تنزلوا مرتين زادا، كي تنزلوا مرتين يتعاود. الأخرانية الأخرانية. برافو، نجحت. حلو، ذكريات تاع الطفولة surtout ال partie هذه يعني. وهذا Wart، نعرفوه Wart اللي هو كان ال boss في Mario Bros 2. سي Wart. كيف باش ياخذ فلوس على الغناية، ما عنديش حل اخر. واللحن مهم جدا هذا. اللحن هذا مهم، خاطر اللحن هذا ال rap de grenouille، اللحن هذا يخلي يعطي الحياة للأشياء، يعني حاجة جامدة كي تغني عليها اللحن هذا تولي حية، وهي اللي مش نجمو نحيو بها الديك الأزرق، اللي هو الوسيلة الوحيدة اللي باش ناخذ بها المفتاح، باش نجمو ناخذ بها مفتاح تاع ال temple السابع. تعالوا نمشي للكوك. Coq الديك الازرق شي تبعنا تويكا، وين نمشي وهو يتبعنا. مش نخسروش برشا وقت، نحاولوا نرجعوا وين كنا. مش معنا ينتقل معنا في كل بقعة ننتقلوا بها. من نجم يسيبنا كلشي بعد ال temple السابع، بعد ما نكمل ال temple السابع هو ينجم يولي يمشي عند الرجل اللي شفناه في الجبل بكري. لاهي بالجيش. وابسطهم. جهزنا معاه والنبي. والنجم اوبا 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 cri vautour، cri متاع النسر. Vautour هو هاك النسر يبدا احنا نسميوه كوندور. Fantastique ce que vous vraiment. Tu vois que je ne mentais pas ici, ici par toi-même. Ok. هاكا déjà ال temple، donc ما نجمش نوصل لهم هوني. Donc لازم نهبطلهم من اللوطة، نطلعوهم من اللوطة. الكنز هذاك bien sûr. لا مش فاهمها. هكا ما عنده حتى فعالية. مش مشكلة مش مشكلة. Normalement تو نجم نحلهم الكل normalement. تجي من لوطة تنجم تحلهم الكل. Okay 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 باهي. بعد فلوس اللي خسرناهم، خسرنا 300 في اللحن و 300 في البالة. هذيك نطيحو فيها، نطيحو في الماء من الكل. نبرقو. ترى شو عملت هاك ما سمعتليش. هي واحدة. باهي. Normalement ça y est، هذه منين دخلنا احنا. هاي هذه نفكس عليها. تما فيه normalement. وصلنا لنهاية حلقتنا متاع اليوم. إن شاء الله نتقابلوا في الحلقة الجاية باش نعملوا ال temple متاعنا. نخليكم تو نقول لكم اللقاء، نتقابلوا إن شاء الله في الحلقة الجاية. تشاو.